السلام عليكم الحبايب. المهم جانا هذا تلفزيون معمر بال cafard grelot. هاكم تشوفوا. باش نقول لكم ال cafard يدير dégâts كبار، يعني les excréments تاعو، هذاك الخماج تاعو هو اللي يدير des dégâts، يدير sorte d'humidité في les cartes électroniques. وعلى هو يتبع السخان، هبط له حتى rétroéclairage، فاهم؟ هو يخمج له هنايا، يدير له في les connexions منا، ومن بعد تجي l'humidité يبزد كاع كلش. يعني واش نقول لكم، يعني بالكم منو. انا حنا مهم الخدمة تاعنا لازمنا نيطوايهولو مليح. كاينين اللي يقول لك انا ما على باليش به، ربي يسهل، هو يخدم ويعاود يقلبولو. اما حنا جبنا Flytox مبيد، يعني ان شاء الله جبنا ثاني كتافن باش نمسحوهولو bien منا ونستيكيوهولو ونقلبوهولو. bien sûr ال tarif راه يتبدل، ماهوش ال tarif تاع ال grelot يزيد bien sûr. نقولكم à la prochaine.